هلا عرفنا مصدر ديونكم. أنا رح خبركم، تجي لها صبية حلوة من حيث لا يدري. عرس يعني دين، بيت يعني دين، سيارة يعني دين، مضطرة تحط ايدها بايد حماتها ولو كباش هالساعتين. اكيد ولا مزبوط. ترغلي ترغلي حسابك الجمعة 10 لتلت المساء على LBCI وال LDC.